وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. سبحان الله. سبحان الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت आवाज बुलंद सुभान अल्लाह को। حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. سبحان الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله. سبحان الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. وقال الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر الله
कुरान, असमत कुरान, साहिब कुरान, कारी कुरान, नारे तकबीर। وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله بارك الله في صوتك ما شاء الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. وقيل الحمد لله رب العالمين. الله ما شاء الله سبحان الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله. नारे तकबीर, शान कुरान, असमत कुरान, कारी कुरान। माशाअल्लाह माशाअल्लाह. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان. بينهما برزخ لا يبغيان. ما شاء الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. بارك الله في صوتك ما شاء الله. سبحان الله. الله. كل من عليها فان